قومي يا لولو، قومي يا لولو، قومي. اليوم عم بعرس، تعي نسوي شعراتنا، نتمكياج، نلبس فساتيننا أحسن ما سوسو تطلع أحلى منا. قومي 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 فستاني أحطه هيك وهاي كندرتي. يلا هاي ألبسه شعراتي. كم لك سعر؟ أنا ماما، يا ماما، مو أحلى من سوسو؟ تعي شوفي. لك مامي شو هالمنظر؟ لك شو هالجمال؟ لك انتو مو احلى من سوسو، احلى من ستة لسوسو. يا عيني على الحلوين. انا هلا شو بدكم تعملوا؟ رايحين على عرس. ايوه رايحين على العرس، شي حلو والله. طب هيك كنتوا تروحوا بشعراتكم ومكياجكم بلا مكياج؟ بلا بدنا نروح لنتمكياج. يلا يلا تمكيجوا مشان تطلعوا كتير حلوين. لولو، مو انا طالعة احلى من سوسو؟ لا لا، مو انا اكثر وحدة بالحفلة، كتير حلوة. ايه صح؟ ايه صح. ماما. نعم حبيباتي. لكني الله اكبر شو حلوة، الله اكبر الله اكبر من عين كل العالم. شو هالشعرات، شو هالشعرات؟ ليش هيك شعراتكم عاملينهم حلوين كتير؟ الصلاة على النبي تاخذوا العقل. اكيد اكيد رح تطلعي احلى من سوسو. ايه. حلوة يا سيدي يا جمال وماله ضغطي حبة شوية حبة. يا سيدي جمال وماله ضغط كتير علي، أنا حبة لسه شوية حبة. ماما. نعم حبيباتي. أنا رايحة على العرس، okay تعينا. يروحوا إلهي، الله ييسر أمركم وتطلعوا أحلى من سوسو. إيه؟ إيه. يلا bye bye. Bye bye. Bye. يا حبيبي بس انت تقشر علشان علشان ممكن اعيش الله. ممكن اسافر واتشحطط. سوسو طلعت أحلى مني.